بسم الله، اللهم وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم راح ندير معكم وصفه خفيفة ظريفة هكذا القهوة تاع العصر الحشيه، وانتم لكم الاختيار تحبوا ديروها في اي وقت. اليوم تعرفوا الجمعة مع الطعام والكسكس، يعني كل واحد واش يدير، كل واحد الطريقة تاعو اللي يديرها. يدير الطعام، كاين يدير شتا، كاين يدير شخشوخه. انا اليوم درت الطعام، يعني ما حبيتش نشارك معكم الوصفة، لكن الوصفة تاع les crêpes راح نشاركها معكم. هنا درت جوج حبات تاع البيض، راني درت هنا نص كاس، يعني هذا نقول لكم تاع نشا، راح نكملوا بالفارينه. درت ربع كاس تاع الزيت، ودرت مغرف تاع السكر. هذا كاس انا نقول لكم، نعاود نقول لكم، يعني حنزيد نعمرو يعني بالفارينه. ودرت يعني كاس تاع فرينه واحد اخر، هاهو نوريهم لكم. la vanille والكاس تاع الحليب انا نوريها لكم، لكن انا حندير زوج كيسان تاع الحليب. انا وريت لكم كاس واحد، لكن انا حندير زوج. كاس تاع فرينه، كاس نص كاس تاع نشا حنكملو بالفرينه، مغرف تاع السكر. دركا حندير المقادير وحنديرهم ونوريهم لكم يعني واش هما. هنا راني درت كاس تاع الحليب الاول، هذا كاس الثاني. راح ندير la vanille. هنا وشنو كمية تاع la vanille، يعني كثروا باش تجيكم يعني les crêpes تاعكم يعني منسمين، ما يجيكمش هكذا ريحتهم يعني البيض والحليب. انا حندير زوج حبيبات تاع البيض. هنا نقول لكم ما تنساونيش ب les j'aime وال partage باش القناة تاعنا تكبر وتكون عندنا اكبر عائلة ان شاء الله. هنا حندير ربع كاس تاع الزيت. انا نوري لكم يعني الزيت عبروا لا قيسوا بالكاس اللي كنتو عبرتوا به الحليب. انا نوريت لكم يعني كي عبرت بهذاك الكاس نعبر به ربع كاس تاع الزيت، يعني كاس اللي تكونوا عبرتوا به كملوا به التعبار تاعكم. هنا انا درت مغرف تاع السكر. شوفوا انا ما كثرتش السكر، علاش ما جاونيش حلوين. انا قلت مع الشيكولا يعني هذاك هو علاش انا ما نحبش الحلو بزاف، لكن اللي يحب الحلاوة كما وليداتكم من الصغار وكامل يعني نديروا حتى 3 مغارف تاع السكر ولا 2 مغارف ونص، يعني يكونوا كبار. انا حطيت الكاس الاول تاعي تاع الفارينه، بقى الكاس الثاني اللي يكون هذاك الكاس مخلط، يعني نص بالنشا وفارينه. وكتشوفوا معايا كيفاش هذاك النص كاس تاع النشا هاهو. هنا قرصة تاع الملح، هذا نص كاس تاع النشا حنكملو بالفارينه، وكتشوفوا كيفاش نكملو ونزيدوها مع ديك المكونات اللي كنت درتهم. يعني صراحة تحبي ديري لي فيديو هكذا وتتعبي وكامل، لكن كي ما تشوفيش النتيجة يعني تكون مرضية يعني ب les j'aime وال partage نتكاسلوا شوية، لكن ان شاء الله يا رب العالمين ان شاء الله يكون فيها خير ويكون فيها ال partage، تكون فيها les j'aime، وان شاء الله تكون في ميزان حسناتكم ان شاء الله. حنحط هذا الكاس الثاني. هذه الوصفة يعني تاع les crêpes ما يجيكمش les crêpes يعني هكذا ملوين ولا هكذا طرايه، يجيكم هكذا مقرمشين من برا، خصوصا كي طيبوا في كلش يعني في المقيله تاعكم تاع les crêpes، ويعني وتقلبوهم يعني تطوهم على اثنين وتحطوا الشيكولا تاعكم يعني شيكولا تاع الطلاء وتعاودوا تغلقوها كلش في المقله، يجيكم يعني مقرمش، ما يجيكمش هكذا طريين. شوفوا la pâte كيفاش جاتنا، يعني جاتنا خفيفة. شوفوا تشوفوا هذا القياس اللي طلبته لكم، يعني صراحة يعني تجيكم يعني قيس قيس، يعني ما تجيكمش زايد ولا ناقص، يعني مع ذلك كانت فرينه، يعني كاين فرينه اللي تشرب، لكن هذا شفتوني يعني قدامكم يعني درت قيس واحد وعبر واحد، شفتوا كيفاش جاتنا يعني la pâte جات ما شاء الله. هنا ديت يعني papier mouchoir طويته على 4، وراح ندير به درت فيه شوية زبدة، ونروح نمسح مقلة تاعي تاع les crêpes ونحط la pâte تاعي. شوفوا كيفاش، شوفوا هكذا راني طابت، عاودت طويتها على 2، درت هنا الشيكولا تاعي عاودت طويتها على 4. هكذا ديروا كلش في المقله وهكذا تكملوا على خطره، يعني ما تبقاوش تخدموا كامل بعد تعاودوا يعني ديروا الشيكولا يعني هكذا على خطره، ومن تجيكم هذه la pâte مقرمشه، ما تجيكمش يعني هكذاك طرية. علاش زدنا فيها نشا؟ وحنا نعرفوا بلي نشا يمد القرمشه، وهذه وصفه يعني. انا مازال ما شفتهاش، يعني كان داروها هنا في القناة، لكن هذه وصفة يعني ما شاء الله، يعني حبيت نمدها لكم باش تعرفوا، خصوصا اللي حبوا دوك les crêpes يكونوا يعني مقرمشين، ما يكونوش يعني طرايا. شوفوا كيفاش جانا ما شاء الله. ما تنسوناش ب les j'aime، partage. نتلاقاو فرصة اخرى ان شاء الله.